لقيتي جواب البابا جواد. اول حاجة باش تبدا الصباح ديالك هو صلي الصباح الفجر، وصلي الصباح وتوكل على مولانا وقول بسم الله. وصغبت البرد ديالي ديال القهوة وقال لك فيق بكري بالدهن مشري. وهنا خوتي بديت نصغب الكوليه المولاها 10 يطرو ديال الزيت، وبقيت كنريكلالو باش نصيفطالو، حيت ضروري خصني نريكلا باش نصيفطالو مزيان. المهم هنا بديت كنزيرها بالشكوت، تزير لي هنايا ما زيار. المهم اخوتي من بعد مني زيرناها صافي غادي نفطروا ان شاء الله وغادي نقبضوا الطريق، وخليكم مع الفيديو. خوت كي صبحتوا لاباس عليكم؟ صحيحه مزيانه. نتوما كتشوفوا الشمس عاد شرقت، وانا عاد عاوتاني ديما راه هوات للسوق. المهم اخوتي ما نساوش نتوما بالدعم والليلة ديالكم. السوق ديالنا خوتي راه فين هو، فين كيبان لكم السوق، انا ركاب عليه، هذا هو السوق ديالنا. المهم اخوتي عوادين دابا تما باش نتسوقوا ونشاركوا معكم الاجواء كي دايرة في السوق. المهم اخوتي راني مسوق شوية بكري حيت عندي شي سخره الناس اثنين صيفطه، وهذا ان شاء الله بحول الله. واحد السيد قال لي اخوتي عرفتي شنو قال لي؟ قال لي عييت ما نتفرج في الفيديوهات ديالك وكذا، ما تفهم لي والو، ما فهمت حتى حاجة وما كنفهمش ال message ديالك، فهمتي؟ ما عرفتكش من الطريق اللي كتشد، مرة كدير هيدا مرة كدير هيدا. وبغيت نقول لك العزيز ديالي واحد الكلمة مزيان، الا ما لقيتي جواب البابا جواد، خلاها الاولين. الا ما لقيتي جواب البابا جواد، ما لقيتي جواب البابا جواد. هذا اللي غادي نقول لك اخي العزيز. اما انايا ما كنديرش شي حاجة اللي انسان قد الحال. وتحياتي للجميع، السلام عليكم. شحال الزيتون اخي؟ شحال؟ بيع ولا تشرا معلم؟ شرا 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 شحال؟ عندي 70 عطيني. 270. اي 260 250 باش.